السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي، ويلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. فيديو جديد، موديلات جداد. نتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم. يعني تحت الطلب ديالكم في les commentaires قلتوا لي بغيتو قفيطنات هكا خفاف ديال المناسبات العائلية في الدار هكا، يعني شي حاجة خفيفه، ما بغيتوش داك الموديلات ديال القفيطنات الثقال. المهم جبت لكم اليوم تشكيله جديده، يعني موديلات جداد، خياطة جديده، هكا قفيطنات خفاف ديال كما قلت لكم ديال المناسبات ديال الدار ديال العائله، ويمكن لكم حتى تلبسوها في مناسبات ثقيلة ولكن تكون خفيفه، يعني تكوني نتيا à l'aise، يعني خفيفة فيها. المهم هنايا عندنا قفيطنات هكا بحال هاد القفطان ديال الساتا ديال الكريب هذا، يعني هاد العام والعام اللي فات، يعني شي 3 سنين دابا كاين غير الكريب، يعني كاين غير الكريب، يعني الساتا ما كاينش. الكريب هو اللي دارج هاد العام، يعني في الجلالب، في القفاطن، في التكاشط، في كل شيء، يعني الكريب هو اللي ولا. المهم هذا حتى هو كريب جاي في هاد اللوين، طرز في الكميمات، فيه التنبات راشينو هكا بالتنبات، خفيف ظريف. هذا حتى هو simple، لون في اللون، جاية هكا ضفيرة رقيقه هابطة حتى لتحت، الطرز حتى هو بالحرير، لون في اللون. هذا هو الثوب اللي قلت لكم البنات ولا دارج هاد العام، في هاد les rayures هكا بالمذهب. هذا غزال، هذا خفيف، فيه quatre fils. هذا موبرا، هذا حتى الموبرا رجعات، يعني الموبرا عندك الموبرا رجعات، وحتى التليجه حتى هي رجعات هاد العام. هذا حتى هو كريب خفيف، هذا بلا حزام، جاية فيها ديك الطريزه، رشمه هكا هابطة في الكتف حتى الستر هنايا غير بالتنبات. هذا العقيق المهرس، جاية هكا غير بطريسنات في الجناب، نص طوق. هذه حتى هي كريب في الكميمات هنايا دايرين ليها التلباس ديال الموبرا، نص طوق حتى هي دايرينها بالصم، نص طوق بعقيدات، وجاية دايرين ليها رشيمه صغيرة غير في الكتاف هنايا، رشيمه رقيقه، يعني شي حاجة زوينة هذه، خفيفة، تلبس في الدار، تلبس في المناسبات، وعلاش لا. حتى اللوين روعه، الحزيم هكا جاي moderne. هذا حتى هو كريب مدخلين فيه هذاك اللون ديال القرونه من في الطفيره، خدمة المعلم، داير quatre fils بالصم الذهبي، جاي اللوان مواتيين. هذا خلاص لي جوهره، توب ديال جوهره، جايب خدمة ديال المعلم، طفيره هابطة حتى لتحت، دايرين خدمة ديال المعلم منبته، عقيدات طالعه بهم حتى في الفتحة ديال الجناب. خدمة غزاله هادي. هذا حتى هو حمقني، هذا غزال، هذا داير ليها مسلم في الكميمات، توب مسلم في الكميمات، والكريب مدخله فيه هذاك التوب، ودايره ليه رشيمه بالتنبات هكا، جاية في ال col وجاية في الصدر هكا، جاية في التقويره ديال الكم، دايرة طرسان باللوان، مدخله فيه البيج والكحل، والطفيره هابطة حتى لتحت، الحزام حتى هو كله هو منبت، يعني شي حاجة خفيفة ظريفة هكا. هذا حتى هو زوين، هذا عجبني، هذا فيه تلبس في الكميمات. هادي شي وحده الا بطلة في راسها وفي بنيتها، دايرة جوجات، ودايره داك خدمة المعلم. دايرة مشارجي في الصدر، وهابطة هي بسليته خفيفة ديال المعلم لتحت. هذه حتى هي دايراها بالمرمى، ماشي سفيفه هذه المرمى، هذه بالدبانه، الخدمة ديال المعلم، مدخله الكميمات، مدخله فيهم توب ديال تليجه. هذه حتى هي اللون في اللون، هذه دايرة السفيفه عريضة والعقيدات نفس اللون. حتى اللون في اللون تيجي غزال، ولكن الا كان تاني اللوينات مواتين وكنتي كتعرفي تناسقي الالوان، يعني ما فيها باس، ما فيها باس اننا ندخلوا اللوينات في الثوب ونزعموا شوية كما قلت لكم، تزعمي في اللوان، تزعمي في الفصاله. هذا حتى هو عجبني هذا القفطان، هذا فيه غير مونتاج ديال الماكينة، ما فيه حتى شي حاجة، فيه لا سفيفه لا ضفيرة لا طرسان، عقيدات هما اللي كاينين، مونتيا غير بالماكينه بوحدها. هذا حتى هو جاي هكا بتنبات، هذا simple، هذا في اللون الكحل، كميمات هكا واسعين، كلوش، اللون في اللون. يعني كما قلت لكم البنات راه غير simple. هذا حتى هو في هذا اللون جاي خزي، مدخله فيه الكحل، هذا حتى هو الكحل في الكحل، يعني كاين. هذا حتى هو جاي في هذا اللون، كلشي اللون في اللون، يعني شي حاجة زوينة وراقيه وفي نفس الوقت simple وهذا وبارده خفيفة، تلبس في الحضور، تلبس في الدار، تلبس في المناسبات العائلية ديال الدار، خطبه، المهم شي حاجة خفيفة في الدار هكا. هذا حتى هو جاي هكا بالفصاله مخزنيه، هذا حتى هو نفسه غير اللون اللي مخالف. قلت لكم فصاله مخزنيه، الكميمات هابطين، الكميمات واسعين، راجعت الفصاله القديمة، ما بقاوش هذوك الكميمات المقبوطين والكتاف حدو قدو، دابا ولاو هكا، ولاو كتيفات طايحين، الكميمات واسعين، فتاحي في الجناب، كما هذا فتاحي في الجناب، هذا حتى هو الكتيفات هابطين، هذا فيه غير تنبات، كله تنبات، هذا لون اخر، رشيمه هكا بتنبات في الصدر وفي الكميمات، دايرة طفيره خفيفة مع عقيدات، توب كريب حتى هذا لون اخر. هذا حتى هو كريب، هذه راندا، هذه تيقولوا ليها الحصيرة، دايرة ليها هذا رشيمه ديال العقيق في الجناب، حتى هي ولا دارجه هذا العام، يعني داك العام، يعني عامين دروكا باش كاينه هاد الحصيرة. كاين اللي كيديرها بالتنبات، كاين اللي كيديرها بالطرز، بالبريد. هذا هي قفطان عادي كله منبت، مجموع بالماكينه بالجناب ومنبتاه، بلاصة الخياطة دايرة ليها بلاصة الخياطة دايرة التنبات، وفي الصدر كله مرشوش حتى هو بالتنبات ديال العقيق ديال الباكيط، وعقيق هكا كبير. هذا موبره، هذا محفر كنقولوا ليه، حتى هذا راه كان شحال هذه قديمة داك الموبره محفره، دابا رجعات. هذا حتى هو جاي هكا في الموف، اللون في اللون، حتى اللون ديال العقيق نفس اللون ديال الثوب، نفس اللون ديال الحرير، هذا مخالف عليه. يعني تكون شوية الجرأة بحال هذا، تكون شوية الجرأة ديال الالوان، وين خصهم يكونوا مواتين. هذا تاني جاي هكا بالتنبات لتحت في الجلايل وفي الصدر. هذه هي البنات المرمى، شتيها غليظة هذه مرمى، هذه سميتها هذه كنقولوا حنايا المرمى. والطرز ديال المعلم دبانه، دير ليها دبانه في الجناب. هادو موديلات ديال القفيطنات هكا، يعني نفس الثوب ونفس الفصاله ونفس هذا، مخالفين غير في الالوان. المهم البنات هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، نتمنى ان الفيديو يعجبكم، ما تبخلوش عليا ب like واشتراك. يلا البنات الله يعاونكم، سلامه.